نقول لكم بالنسبة للناس اللي باغيين يجيو للانجليز وباغيين يحرقوا الفيزات، وياك تحرق الفيزا. انا نقول لك عرفتي شنو غادي يطرى لك؟ غادي تجي هنايا عمرك تحلم تصايب الاوراق. بعدا انا كنقول لكم ديما، حيت ديك المرة قلت لكم اسهل فيزا هي ديال لندن بالنسبة للناس اللي بغاو يجيو لندن، وكتبوا لي الناس، صيفطوا لي في التعاليق، صيفطوا لي في الميساجات: لا انا غادي نمشي تماك نحرقها. شوف، تحرق الفيزا عمرك تحلم تبقى تماك، غادي يصيفطوك يرجعوك للمغرب ولا شي بلد امن. وهذا القرار غادي يوافقوا عليه في البرلمان منوض روينه، وهذا اللي جا رئيس الوزراء دابا حاليا هو اللي خرج هذا القرار، يعني غادي يحدوا من الهجرة الغير شرعيه، لان صافي بداو كيوقعوا لهم مشاكل، شكايات، المهم الترونات عندهم القضيه. بالتالي كيشوفوا انهم الحل الامثل هو اي واحد حرق فيزا غادي تبانا نهائيا وعمره بقى يحلم.